السلام عليكم يا اغلى واحلى متابعين، مرحبا بكم معايا فيديو جديد على القناه. نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو كلكم بخير وعلى خير واحوالكم طيبه يا رب. كيف كتشوفوا جيتكم اليوم فيديو جديد، جوله جديده اكيد من الجولات اللي كتنال الاعجاب ديالكم وكتلقى واحد الاقبال كبير صراحه. هما الجولات ديال ايكيا. جيت اليوم الايكيا وقلت علاش لا ما نصورش لكم ما حدهم جابوا الجديد، نوريكم الجديد اللي دخل ايكيا ونوريكم حتى لي زارتيكل اللي نقصوا ليهم في لي بري. ما صورتش لكم كلشي اون ديتاي كيف ما كنت معوداكم، ما صورت لكم لي زارتيكل انتريسون اللي بانوا ليا دخلوا جداد، اللي بانوا ليا نقصوا فيهم في لي بري صورتهم لكم. اي حاجه بانت ليا جديده راني صورتها لكم، ولا اي حاجه بانوا ليا نقصوا فيها في الثمن راني صورتها لكم. جابوا ديكورات زوينين، بواطات رائعين، واحد ديكورات بحال اكسيون صراحه، منظمات، قراعيد الزاج، كلشي غادي تلقاوه اون ديتاي بالبري، كيفاش تستعملوا الحاجه، كيفاش تستغلوها. غير ما تبخلوش عليا بلي لايك، لي كومونتير الزوينه ديالكم، وبارطاجيو لا فيديو لو ماكسيموم مع الناس اللي كتعرفوا هكا باش تكبر العائله ديالنا وتعم الفائده. واجيو نبداو الجوله ديالنا. نبداو الجوله ديالنا بهاد لي كوسان ديكوراتيف اولا بهاد الوسيدات اللي كيجيو هكا على الشكل طولي ب 75 درهم. ممكن تحطوهم فوق ليلي في الصالونات ديالكم، في لي كانابي ديالكم، كيجيو زوينين. وهاد الساعه كتبقى ب 179 درهم، ماشي صغيره وماشي كبيره، يعني متوسطه. وبالنسبه لي كانابي كان هذا من الجديد اللي دخلوا ايكيا. كيف كتشوفوا كيجي كبير، كيجي على شكل ال في واحد لو غري صراحه، غري نوار زوين كيحمق، ولكن راه الثمن ديالو طالع. كيف ما معروف على ايكيا لي كانابي ديالها راه لي بري ديالهم كيكونوا طالعين. هي راه كتعطي لا غارونتي 10 دو غارونتي، يعني 10 سنين ديال الضمان على داك الكنابي. كتكون لا ماتيير باش مصاوب زوين، مثلا لا كان الرسول ديالو مزيان، لاواط ديالو مزيان، تيستو ديالو مزيان، حتى لا كان فيه الغونجمون. ما كيبقاو ديما لي بري ديال لي كنابي شويه زايدين، ولكن راه حقاش عندهم لا كاليتي. المهم ممكن تاخذوا فكره، وممكن الناس مثلا عوض يبدلوا الصالون 2 المرات اولا الكنابي 2 المرات في 10 سنين، ممكن ياخذوا واحد بثمن زوين يصبر معاهم 10 سنين. بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم ضيق في لا شامبر ديال الوليدات ياخذوا هذا الموديل هذا في الليلي، يعني اللي عندهم 2 وليدات كيجي براتيك وكيخلي لكم ليسباس. كيف كتشوفوا هذا كيجي في الكري اون ميتال، فيه هاد الشبيكه هكا صراحه زوين، وكتربحوا به ليسباس في البيت. وكاين حتى واحد الغونجمون عجبني، شوفوا داير 349 درهم، راه كبير، فيه 46 على 30 على متر 45، وفيه بزاف ديال هاد لي باركات اللي كيتجروا. كيف كتشوفوا نظموا فيه الالعاب دوليداتكم، ملابس الداخليه، الكتوبه، يعني اي حاجه. وبالنسبه لهاد الكنابي كيجي ايفي كوير، كيف كتشوفوا راه اون سولد، حتى هو فيه 10 سنين ديال لا غارونتي. كيف كتشوفوا ديما لي كنابي ديال ايكيا كتعطي معاهم 10 سنين ديال لا غارونتي. هذا راه صغير دو بلاص كيبقى ب 2895. وهنا شديت لكم هذا الصالون اللي حطوه بلو رونج، يعني باش نقدروا نزعموا حتى لي كولور فلاشي هكا، غير هما يكونوا اوني، يعني ما يكونش داكشي فيه كثره الزواق. وحتى الحيط، شوفوا الديكور اللي دايرين في الحيط، المرايات كيفاش محطوطين، صراحه داكشي عندهم زوين، يعني كتاخذوا افكار حتى كيفاش ديروا الديكور ديال الدار ديالكم. هادو 3 ديال لي طابل باس ب 999 درهم، وهذه اون طابل باس فيها لو بوا والميتال كيف كتشوفوا ب 799 درهم، زوينه. وحتى هاد الصواني اللي بالدوغي اللي كيجيو بالسيبورا ديالهم في النوار. كيف كتعرفوا الدوغي راه باقي طوندونس صراحه، كيجيو زوينين، كيمشيو مع البلدي ومع الرومي في الكليسات. وهاد 2 طبيلات الخشب ديالهم ثقيل البنات، ثقيل، لا فينيسيون زعما ما عندي ما نقول صراحه زوينين، كيبقاو ب 1295 درهم. واللون ديالهم واحد لو غري زوين اللي قليل فين كتلقاوه في لي طابل باس. الصراحه ايكيا كتجيب الارج شوا في لي طابل باس، كل وجهد ديالو كل على حساب البيدجي ديالو، كيبداو من 89 درهم. كيف كتشوفوا كاينين هادو راه معروفين ديال ايكيا، كيكونوا في النوار او في لو بلون، كاينين الصغار والمويان والكبار، يعني على حساب ليسباس اللي عندكم. وحتى هادو اللي كيجيو هكا على شكل شبيكات ممكن تحطوهم في وسط الجليسه اولا بين لي كانابي، ومنهم نيت غونجمون تجمعوا فيه مثلا لي نونورس، لي دغا اللي كنحطوا على ليلي، اي حاجه كيجيو براتيك. وهاد الطبيله اللي كتجي هكا بشكل طولي دايره 129 درهم،
رخيصه وزوينه، ممكن تستعملوها في بزاف ديال الاستعمالات، ميم في ان كولوار وتحطوا عليها لي فاز كتجي زوينه. وهاد الساعه ديال الحيط كتجي في النوار دايره 145 درهم، راه كتجي كبيره، راه غير مع التصوير كتبان صغيره. وبالنسبه لي زيتاجير ايكيا راه معروفه بلي زيتاجير، وصراحه الصح والعمل يعني ما كيخسروا ما حتى حاجه، خذوهم على ضمانتي، انا راه عندي وكنمسحهم بجافيل بالطورشون فازق وما كيجرى ليهم حتى حاجه، وكيتفيكساو من الضربه الاولى كيبقاو هما. كاينين احجام صغار كيف كتشوفوا، هادو راه ولاو دايرين لهم غير 65 درهم يا البنات، اللي بغات تستافد تمشي تاخذهم دابا. وكاين هاد البلاكار اللي انا عجبني، ممكن تحطوه في الارض وممكن تفيكسيوه كيما هما هكا دايرين ليه مفيكسينو هكا في الحيط، كيبقى غير ب 775 درهم. وهذه البنات ميزه انو با غاتي، بلاكار كيف كتشوفوا ينظم لكم لا كويزين ديالكم، فيه متر 80 على 60، الخشب ديالو قاصح، لي زيطاجير ديالو قاصحين، كان ب 449 كيف كتشوفوا ولا ب 345. الناس اللي عندهم الضيق في الكوزينه يديروه، يجمعوا فيه التقضيه ديالهم، يستفوا فيه المؤونه ديالهم، القريعات ديالهم ديال الطحين ديال القطنيه. كيف ما كنشوفوا دابا الكوزينات ولاو كيديروا بحال واحد البيت صغير داير بالبلاكارات ولي زيطاجير، كنديروا فيه هكا التقضيه. علاش حنا اللي ما عندناش هذاك البويوت الصغير في الكوزينه نديروا بحال هكا وننظموا الكوزينه ديالنا ويجي كلشي متول. كاين هذا ب 799 كيف كتشوفوا، هذا راه كبير عليه، فيه 2 متر 8 سنتيم، فيه 2.8 سنتيم. وهذا البلاكار كيجي في هاد لا كولور زوينه، ولكن راه الثمن 1695. وحتى هذا البلاكار صغيور مطور، صراحه عجبني، صغير ديروه في لا شومبر د الوليدات، ديروه ميم في الدوش، يعني تجمعوا فيه الفوطات ديالكم ولا اي حاجه، كيبقى ب 395. وهنا شديت لكم هاد لا كويزين اللي كتجي كلها في لو بلون، وكيجي لو بلون دو طرافاي في واحد لو غري نوار زوين. وشوفوا حتى الخاميات مدخلين فيها لو نوار و لو غري، صراحه جات زوينه. ميم حتى الفران يعني والميكرووند في البيض، صراحه الكوزينه منين كتكون في البيض يعني واخا تكون صغيره كتعطي لاسباس، كتبان لك بحال كبيره، وزيد عليها البيض كيبين النقا، يعني البيض ديما كيعطيك الضو كيعطي النقا. وبالنسبه للناس اللي كيسولوا على هاد القريعات ديال العطريه، كيجيو 4 القريعات الغلاقه بلاستيك، راه غير مصبوغه هكا كتبان بحال اينوكس، 32 درهم، كيجيو زوينين الصراحه. وحتى هاد لو باك ديال الكاسرونات ماشي ديك الثقوليه بحال الكرانيت، ولكن راه واعرين ماشي خفاف، ثقالين موين وما كيلصقوش، كيبقاو 3 د الكاسرونات ب 159 درهم. وهنا جابوا هاد البلاطويات الغزالين، راه فريمون بلاطويات البنات هادو راهم كبارين، راه غير في التصوير كيبانوا صغار، دايرين 85 درهم. كان عندهم في البيض وفي النوار، ودابا جابوا هاد لا كولور هادي غوز كيف كتشوفوا، واحد الغوز زوين فاتح صراحه كيحمق. وهنا كاينه هاد السيبوره اللي ممكن منين تاخذوا هذوك القريعات ديال العطريه، الناس اللي كيبغيو يفيكسيوها في الحيط ياخذوا هاد السيبوره ب 55 درهم خشب طبيعي، ويحطوا فيها القريعات ديالهم. وحتى هاد السليلات راهم ديسپونيبل ديال بوبيل. وحتى هاد الكويت راه غزاله صبان ورد ديال البنات، كتبقى غير ب 199 درهم عوض 249 درهم، راه كبيره فيها 42 على 22. والناس اللي كيبغيو لا سامبليسيتي في ليلي وكيبغيو داكشي يكون كلاسيك، كاين هاد لولي في النوار ميتال كيبقى غير ب 2195 درهم كيف كتشوفوا، كيجي انيق وكيجي سامبل. وبالنسبه لهاد لولي راه معروف ديال ايكيا، اون بلاص كيجي شي شويه حاضر، داير 699 درهم 699 درهم، وكيجي هكا في الخشب طبيعي. وبالنسبه لهاد لي شوفي راهم كبار بحال دي كومود، حيت فيهم 3 د المجوره وكبارين، كيبقاو ب 450 درهم. كيف كتشوفوا القبيطه ديالهم كتجي في النوار كيجيو انيقين. وحتى هاد لا كومود اللي فيها 4 ديال لي تيغوار كتحمق، ممكن تنظموا فيها بزاف د الحوايج، بزاف د الافكار. اللي زوين فيها انها فيها دوك التقيبات، يعني حتى حاجه ما غتغمل لكم اولا دير ريحه، يعني كتبقى منفسه. وكاينين هاد لي كومود اللي معروفين ديال ايكيا، هذه كتبقى ب 1295 درهم، فيها مجوره كبارين كيف كتشوفوا، وكتجي بريونط ماشي مات، كتجي هذه ليس بريونط. وبالنسبه لي بلاكارد سبابت كاين هذا ب 299 درهم، فيه 2 نيفو وكيجي في البيض. وكاينين هادو عاوتاني اللي معروفين حتى هما 299 درهم، كيجيو فيهم 2 نيفو. هنا راه غير حاطين واحد حدا واحد، كيجيو زوينين وما كياخذوش لاسباس.
وحتى هاد لي كروشي كيجيو 3 بياس ب55 درهم. صراحه زوينين، ممكن ديروهم في بيت وليداتكم يعلقوا فيهم لي جاكيت ديالهم، بارابلوي في لا كويزين تعلقوا فيها لي سيرفيات ديالكم. وحتى هاد لا سيباراسيون حمقاتني، فيها واحد الهدب من التحت بالطوغي كتحمق وكتبقى غير ب 699 درهم، كتجي بالثوب وبالدوغي. بالنسبه لليد الوليدات كاين هذا اللي كيبقى بثمن جد مناسب، كيجي مع الباغيير الجنب ديالو ب 599 درهم. وبالنسبه للكراسه اللي معروفين ديال ايكيا هما هادو، انا شديتو لكم في الغوز، راه كاين في البيض وفي الزرق 149. وهاد لولي كيجي اون ميتال في الغوز 1199 درهم. كيف كتشوفوا كيكبر وكيصغر. وهنا شديت لكم المخدات اولا لي كوسان ديكوراتيف اللي ممكن ديكوريو بيهم ليلي ديال وليداتنا. اثمنه كتختلف من شكل لشكل، هذوك اللي كيكونوا شويه طوال كيكونوا دايرين الثمن. بالنسبه للمخدات بالعماره ديالهم 49 درهم، وبالنسبه للغشايات ديال اولا الجوا ديال المخده 55 درهم. وهذا هو الجديد اللي جابوا في ليبو، كيجيو اون ميتال كيتعلقوا كيبقاو ب 109 عوض 159. وكاينين حتى هادو ديال الطين كيجيو دايرين ثقالين وكبارين، حتى هما نفس الثمن 109 دراهم. وبالنسبه لهاد لي بواط كيجيو ب 43 درهم ترونسبارون، يعني كتاخذوا الغلاقه بوحدهم. انا واخداهم كنضم بهم الثلاجه فنين. وهاد البلاطو كيبقى غير ب 19 درهم ونص. كيف كتشوفوا كيجي فواحد لو غري اللي زوين بزاف. بالنسبه للقريعات راهم باقيين وبنفس الثمن 25 درهم. وهاد الكرسي اللي صولداو فيه ديال الوليدات الصغار هكا في الدوش داير 35 عوض 45. بالنسبه لهاد لي بونبونيير اللي بحال النحاس يعني كيجيو في الدوغ فيهم بزاف ديال الاحجام راه باقيين. وهاد السيرفيس اللي كيمشيو فيه 18 بياسه يعني كله تباصل، كاينين لي سوبلا ولي بلا لي غارقين، كيبقى غير ب 399 درهم. وهذا من الجديد اللي دخلوا ايكيا، لوينات فلاشي في الطبيصلات كيف كتشوفوا، الشيبيل بلو غوا. صراحه ديما هادشي باش هما زوينين، كيدخلوا واحد لي كولور غزالين في الطبيصلات. وفي هذا هنا راه كيمشي باك فيه 4 ديال الطباصل اولا 4 ديال الزلايف ب 89. وحتى هاد السيبوره ديال الطبيصلات اللي كتمشي في الخشب كتبقى غير ب 39 درهم. وهذا من الجديد اللي دخلوا ايكيا، بحال سيبوره ممكن ديروا فيها يعني الديسير ديالكم، الكيك ديالكم، تبريزونطيو فيها لي صالي ديالكم، كتبقى ب 199. وهادو اللي كيجيو بحال القصيريات ديال النحاس راه كاينين احجام مختلفه كيف قلت لكم، كاين الصغير وكاين الكبير، كاينين اللي كيجيو بشكل دائري اولا بشكل طولي وكيبقاو ب 249 درهم. هادو اللي كيجيو هكا طوالين. هاد لي بونبونيير كيف قلت لكم راه باقيين، كيبقاو ب 399 درهم، ردوهم الثمن الاصلي. وهاد المقالي راه دايرين 199 درهم فنين. وبالنسبه لهاد الجميله غزاله هادي ما تفلتوهاش، كديره 249 درهم. عرفتوا شحال ثقيله يا البنات؟ ثقيله، الغطايه ديالها بزاج ودايزه بالسيليكون من الجناب. كاين هذا اللي منو كسكاس منو صفايه، ممكن ميم تسلقوا فيه، يعني ديروا خضيره ديالكم وتخشيوها وسط البريمه وتسلقوا اي حاجه ب 139 وكيجي كبير. وهاد لي بلا كيبقاو ب 85 درهم عوض 109. ممكن ديروا فيهم لي كلاص لي شوكولا ديالكم، دخلوا لي كونجيلاتور ميم الفران، يعني اي حاجه تدخل الفران. وهاد لي تيرموس كيبقاو ب 299 درهم. بالنسبه لهاد لونسومبل فيه 4 بياس ديال لي طاس وسوطاس كيبقى ب 129 عوض 169. وكيجيو في الغوز مع داك البلاطو يجيو خطيرين. هادو قريعات زاج رقيق، الغلاقه ديالهم كتسد مزيان ب 39 درهم. وهادو دي بواط اللي كيبقاو غير ب 11 درهم ونص. كيف كتشوفوا كانوا دايرين 15 درهم، كيجيو بلاستيك غذائي زوين وكيتسدوا مزيان بالنسبه للثلاجه. وهذا الجديد اللي جابت ايكيا، كيف كتشوفوا دي بواط كيجيو هكا في النوار، الغلاقه ديالهم في الدوغي وكيبينوا اشنو كاين لتحت. صراحه زوينين، الاتاي اولا السكر اولا شحال هذا كنا كنديروا مثلا الفقاس اولا المملحات ديالنا في لي بواط ديال نيدو. هاد لي بواط هادو راه كيحافظوا على الحاجه، بخصوص هادوك فقيقسات مالحين وداكشي راه كيحافظوا عليهم. شوفوا هادو راه كيبقاو غير ب 14 درهم. كاينين عاوتاني هاد القريعات اللي دخلوهم ايكيا في الفاغ كيجيو زوينين ب 65 درهم. وكاينين هادو اللي ديجا كانوا الكبيره ب 65 والصغيره ب 32. وهاد لي بواط راه كيجيو 3 اونسومبل، فيه 3 ديال لي بياس ب 65 درهم. الزاج ديالهم واعر والسده ديالهم كيتسدوا خيرين.
بالنسبه لهاد لي دغا هذه هي وقيتهم. بدا كيبرد الجو، كنبغيو هكا نتفرجوا في شي فيلم، ناكلوا قليه، نشربوا قهوه، نغطيو رجيلاتنا، كيبقاو ب 139. هذا اللي كيجي في البوردو غزال، هذا راه مصولدي، اللي في البوردو اللي مصولدي كيبقى ب 219 درهم، اللي في الباج واللي في هذاك الغوز فاتح كيبقى ب 279. وهادو خاميات راه معروفين ديال ايكيا كيبقاو رخاص 59 درهم. هاد المخده حمقاتني، كتبقى غير ب 69 درهم كيف كتشوفوا. كتجي فيها لا توش ديال الدوغي، ممكن تمشي حتى مع الصالونات البلديين. وهنا الناس اللي كيتعنز عليهم عنقهم كاينين هاد المخدات ميديكال صراحه زوينين، كيبقاو غير ب 149 درهم. وهذا ديكور كيبقى ب 175 درهم، كتجي سينتا كتشعل فيها الضو، ممكن تزينوا بها لي تيت دو لي ديالكم، لي شومبر دو ليداتكم، اي حاجه بغيتو. وهنا بالنسبه للتريات هادو من الجديد، كاينين اللي 528، كاينين اللي 578 كيف كتشوفوا. كيجيو كبار، عاطين واحد المنظر راقي، وكيجيو هكا في الدوغي، واشكال كتختلف، وحتى الاثمنه كتختلف. وبالنسبه لهادو ديال الوليدات الصغار كاينين حتى هاد لي فيوز هادو اللي كتحطوا حدا الراس فنين. وبالنسبه لي طابي كاينه هادي اللي ممكن ديروها حدا الوليد ديالكم، كيف كتشوفوا راه كتجي كبيره، راه فيها 80 على 180. كاينه هاد الطابي موكيت فنه فيها بلاستيك لتحت، كتبقى ب 199 عوض 625. فيها 2 متر على 80، راه كتجي طويله، يعني ممكن ديروها في الكوزينه ديالكم، في لي كولوار ديالكم. بالنسبه لهاد الطابي هادي اللي في الغوج كتبقى ب 600 درهم. بالنسبه اون جينيرال الطابيات ما كاينينش فيهم دي سولد كبار، هادو راه كيبقاو ب 899. المره اللي فاتت كانوا لي سولد حسن. وهنا كاين هاد الكادر فوتو اللي معروف كيجي في البيض وفيه الزاج، كيبقى غير ب 69 درهم. وهاد لي زيتاجير فنين فنين فنين، ديروا فيهم القريعات ديالكم د العطريه، ديروا فيهم لي كادر فوتو، ديكورات فنين. كيجيو في 3 الالوان، كاينه لا كولور موشتي، وكاين هذاك لو بلون، وكاين نوار. وهاد المكانه اولا ساعه كنحطوها حدا طيط دولي ديال الوليدات، دابا باش يفيقوا بوحدهم وتعودوا على الفياق بوحدهم، وكدير غير 19 درهم ونص. كاينه حتى هادي اللي في النوار وفي الغوج ب 55. وهاد الديكور اللي عجبني زوين هكا نديكوريو به البيرو ديال وليداتنا، يديروا فيه لي فاتر لي ستيلو ديالهم. المهم ايكيا راه دخلت ديكورات فنين صراحه. كيف كتشوفوا كاينه هاد التفيفيحه ب 139 درهم، كتجي في هاد لا كولور برونز. وكاين عاوتاني هاد الديكور اللي كيجي بحال شي وريقه او عريش بالسيبوره ديالو، كيف كتشوفوا داير 109 دراهم. صراحه جبت ديكورات ايكيا زوينين. كاين هاد الكوغ اولا القليب ب 89 درهم، هادو ديكورات كيشبهوا الديكورات ديال اكسيون، صراحه زوينين. هاد السلاحفات كتبقى غير ب 69 درهم. ممكن تاخذوا ايطاجير ديال ايكيا في لو بلون اللي حتى هو كيبقى ب 69 وتحطوا فوقو ديكورات. هادي اللي كتجي فيها هكا مكتوبه فيها هوم، ممكن ديروها فوق البلاكار ديال الصبابط ديالكم. المهم انا كنعطيكم افكار، ونتمنى تكون الجوله ديالنا نالت الاعجاب ديالكم وعجباتكم وعجبوكم لي برومو لي زارتيكل اللي شديت لكم. حتى هادو راهم مصولدينهم كيف كتشوفوا دايرين 12 درهم ونص. وهنا غادي نقول لكم سالات الجوله ديالنا، وهنا وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى من الله يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا تمتعتوا. اللي ما شريت نزته، المهم هما تكونوا عارفين اشنو كاين لي سولد اللي كاينين. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع الناس اللي كتعرفوا هكا باش تعم الفائده وتكبر العائله ديالنا. ما تبخلوش عليا بلي لايك لي كومونتير الزوينه ديالكم. وغادي نقول لكم الى اللقاء، الى فيديو قادم، في امان الله.